كل ما ببص حواليا بحس إني مش شبههم خالص. لبسي قديم وملامحي مش عجباني وبحس إني دايماً أقل منهم. ياه، شوفوا منظره، لابس هدوم قديمة قوي كأنه طالع من فيلم تاريخي. ده شكله يضحك بجد. هو أنا هفضل كده طول عمري؟ لا طبعاً، لازم أتحرك وأغير من نفسي حتى لو خطوة صغيرة. من النهاردة خلاص قررت كل يوم هشتغل على نفسي حتى لو خطوة بسيطة. المهم إني أبقى أحسن من امبارح. الشغل مش عيب، العيب الحقيقي إنك ما تشتغلش وتجتهد علشان تبني نفسك وكيانك. أنا كده جبت القميص، ما هو برضو أنا لازم أهتم بمظهري. يلا هروح أكمل باقي الطقم علشان أحسن مظهري. مش معقول أول مرة في حياتي ألبس حاجة شكلها حلو وتليق عليا. حاسس بثقة عمري ما حسيتها قبل كده. أنا فعلا بقيت شخص تاني، نظرتي لنفسي اتغيرت، وكل ده مش صدفة، ده نتيجة تعبي وإصراري إني أكون أفضل. مبروك يا مشاكس، فخورين بيك وباللي وصلت له. استمر وخلي نجاحك دايم. أنتم عارفين مين ده؟ أكيد عارفين، ده مشاكس اللي تعب واشتغل على نفسه وبقى مثال للنجاح والفخر لكل اللي حواليه. أهلاً، إزيك يا مشاكس؟ إيه الأخبار؟ فينك يا عم مش باين يعني؟ والله خلاص ما بقتش تعرفنا؟ يا سلام، دلوقتي بس افتكرتوني بعد ما اتغيرت وبقيت ناجح. بصراحة أنا مش محتاجة أعرفكم تاني خالص. ازيكم يا أصحابي؟ وحشتوني، عاملين إيه؟ إن شاء الله كلكم بخير ومبسوطين زي النهاردة. وحياة قلبي وأفراحه وهنا في مساء هنا على الورق هكتب خطتي بكل وضوح، وعلشان أوصل لحلمي لازم ألتزم بيها مهما حصل ومهما كانت الظروف صعبة. شكرا ليكم من قلبي، بشكركم كلكم على دعمكم وتشجيعكم، وحابب أقول لكم مفيش حاجة بتيجي صدفة، لكل مجتهد نصيب فعلا. الناس بقت تبص لي بنظرة مختلفة تماما، نظرة احترام وتقدير، وأنا كمان بقيت واثق في نفسي وفخور باللي وصلت له. كمان ازيك، عامل ايه يا صغنون؟ انت لابس زيي زمان، شكلك جعان، معايا أكل، اتفضل كل. تعال معايا، أنا ما لقيتش حد يقف جنبي زمان، بس لازم أقف جنبك عشان تتعلم وتتغير للأحسن. ده المكان اللي هنعيش فيه سوا، ودي أمي اللي بحبها وبتحبني، وإن شاء الله تحبك. الله على ريحة أكلك يا ست الكل، تسلم إيديك على أكل الجميل ده، ربنا يديمها نعمه علينا. عارف زمان أنا ياما وقفت قدام المراية وكانت مكسورة، بس أنت حظك حلو، المراية دي سليمة. أحلى طريق هو طريق المدرسة، هناك بتحصل الحكايات، بنتعلم ونتعرف على ناس جديدة، كل خطوة فيه تقربنا من الحلم. أنا كوكو، وعلمتني الرحلة دي إن التغيير الحقيقي مش في اللبس ولا في الشكل، التغيير الحقيقي دايماً بيبدأ من جوه. يا رب تكون القصة عجبتكم يا أصحابي، لو عجبتكم نضغط اللايك ونعمل متابعة علشان يوصلنا كل جديد. باي.